اليوم انا وياكم راح نفتح هذا ال box اللي وصلني من فاشن اسطنبول. شنو؟ مستعدين؟ شنو؟ هذا وصل إلنا كنا، زين؟ وصل لي الي. لا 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 عيني، لا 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 لا. هاي. لا. شنو هاي؟ لا، هلا حبايبنا، طبعا اجتنا هديه من اسطنبول فاشن من اخونا رعد. اجتني؟ لا، انت عارف اجتنا. شنو داخل ال box؟ نعم. كله شغلات تخصني. لا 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 لا، هو قال لي ريح لكم ترى، زين، هاي تتوزع على كل واحد وحده. okay، هذه العطر الاول، يا سلام، هاي طبعا كلهم إلي. رجالي رجالي. شنو نعم. فيهم؟ مكتوب شنو فيهم؟ الجود جود. إيه. جواد الليل، جواد الليل، هاي اللي بعد. هاي إلها. okay، souvenir، يا سلام، ولا شيء لك. شنو؟ عود خليفه، يا سلام، هاي فيها، انت ما تحب العود. شلون ولا ما تحب أحب العود؟ ما تحب، ما تحب. لا، عندي عود. قال إلك. ثلاثة عود. wow، هذا شو اسمه؟ رشيقة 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 رشيقة. شفت شو لك فيها انت الرشاقة؟ وينك وين الرشاقة يا عمري انت، يا قلبي انت. شنو؟ يا بعد قلبي انت، هذا مسك وما ما اعطيك. هدي هدي. طيري طيري. هدي. حبيبي. شوفي شوفي. حبيبي، طول لي بالك. هاي راح قول تطيح. يا راح الله. تطيح المزهرية. قول يا الله حبيبي. okay، okay. قول يا الله، قول يا الله. روح شيء. انا غلطتي، ليش اصلا اوريك اصلا ال box؟ راح اعطيك هاي، هاي الك، يلا، هاي هدية مني الك. wow، كلف على عمرك حبيبي.